الله صبجت هال بمو طرق كلاكله فوق. نحييكم بتحية الإسلام الخالدة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواننا في كل المحاور، قوات المسلحة السودانية في كل المحاور، مثل البحر محور الخرطوم في كل المحاور، ربنا يعجل لكم بالنصر بإذن الله تعالى، وأرموا بيد من حديد بإذن الله تعالى، النصر حليفنا بإذن الله تعالى، ولا نامت أعين الجبناء بإذن الله تعالى. الله أكبر. هنا رسالة بنوصلها لكل أفراد القوات المسلحة بإذن الله تعالى، تقاتلوا على قلب رجل واحد، وإن النصر ساعة زمن ليس إلا أن النصر غريب، أن النصر غريب. ودي آية قرآنية وعدنا رب العالمين سبحانه وتعالى قال أثبتوا وثابتوا ورابطوا، وبإذن الله تعالى إحنا مرابطين وثابتين لحد آخر دقيقة إن شاء الله، لحد آخر نفس فينا بإذن الله تعالى. ودي رسالة بيرسلها لهم واضحة بإذن الله تعالى، والنصر حليفنا، ونحن أخوانكم في منظومة الصناعات الدفاعية، سلاح الذخيرة، منطقة الشجرة العسكرية، هم بيعرفوها تماما، في القوة الخاصة التيم الصاحي، هم بيعرفوها تماما، بيعرفوها تماما، القوة الخاصة والتيم الصاحي والمكحل بالشطة، هم ذاتهم عارفينه تماما. قبل اليوم جو وباعوا بالفشل وولوا هاربين. والرسالة دي بنرسلها لأي جنجويتي وأي فلنقاي وأي كلوب وأي متعاون، والمتعاونين بالذات بالله راسكم، لأنه انتوا شغلكم شغل براكم، أخير منكم عدو باين ولا صديق خاين. بالإضافة لكلام أخونا مهدي، بنرسل تحية للسيد القائد العام وكل القادة، وتحياتنا لأخواننا في الثغور وفي الخطوط الأمامية، أخواننا في الفاشل واخواننا في بابنوسة والابيض والنيل الابيض وسنار، واخواننا في محور الجيلي ومحور بحري والخرطوم وام درمان، واخواننا في محور القضارف. وده مرموا قدام بس والله، مرموا قدام والله ورا مؤمن بس قدام. احنا ذاتنا شغالين شغل والله العظيم، شغل نظيف وشغل بسر البال. ودارين نقول رسالة للمتعاونين والميليشيات المتواجدين جنوب الخرطوم. انتوا بتعرفوا ناس الذخيره كويس، اسود الذخيره بتعرفوه كويس. رسالتنا لكم يا تيجي تسلموا رقبتكم يا رسالكم والله بين يدينا، اقسم بالله خير. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. الشغل ده بيختلف والله تاني، والله الرحمة ماك، وصلناك في محلك ده رقبتك برا بس. ما غير الكلام لكم. نحن مارقين بعد ده، شدوا حيلكم، شايفين اللمة دي؟ نحن مارقين بعد ده، شدوا حيلكم كده، الجبل ما بوقفنا والحشاش ولا شبكته بعد ده. الله اكبر. ومتعاونين، تسلم تسلم. غير والله تاني ما في طريقه. انا لك تسلم بس. سلم رقبتك. اي ما سلمت رقبتك. يا ماليش يسلم رقبتك. ما سلمت رقبتك والله دي رقبتك. والله دي رقبتك. رقبتك دي فيها بس عندنا والله رسالك كنت في يدينا زي ده. فينا في الكلام كله ما ترفع ذاتي في جبهة الجنجويد، عارفيننا ونحن. وأي متعاون عارفين شنو؟ أي متعاون وأي شفشاف عارفين. برجو راجيكم بعد ده. الله اكبر عليكم. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. قلنا لا بلا كوكو.